كيما في الفيديو السابق غادي نحط لكم هنايا. سيروا شوفوا عاد باش تشوفوا هذا سينو غادي تدوخوا. دونك هذا الفيديو هذا تتمه ديال الفيديو السابق اللي شرحت لكم فيه لي جروب ديال الافعال باللغه الفرنسيه. البروميي جروب، دوزيام جروب و تروزيام جروب كيفاش غادي تفرقوا بيناتهم. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم بلوتو كيفاش غادي تحفظوا الافعال لا كونجيغاسيون على الصرف والتحويل ديال الافعال. كاينه واحد الطريقه سهله ولكن كاينين لي زيكسيبسيون كما في كاع اللغات. اللغه الفرنسيه فيها بزاف د القواعد، ولكن هذا لا يعني ان القواعد ديالها غادي يديروا لينا حاجز باش ما نتعلموهاش. كاع الناس تعلمت وكتهضر بالفرنسي، علاش حنايا لا وغادي نقولوا ما نقدروش حيت كاينين بزاف د القواعد؟ هذا ماشي سبب. المشكل ما كاينش في لي فيرب دو بروميي جروب، يعني الافعال اللي كنتعملوا للمجموعه الاولى حيت كيساليو ب او ار هما باينين ولا تيرمينيزون ديالهم راها باينه كما درنا المره الفايته. كوم لو فيرب ايمي غادي تهزوا لو فيرب ايمي غادي تعقلوا عليه وطبقوا نفس القاعده على جميع الافعال. كاينين شويه يعني الافعال اللي كيتبدل فيهم حرف ولا جوج، يعني داكشي غير استثناء، ولكن الاغلبيه هكاك كيتصرفوا في الحاضر. الوغ المشكل دابا كاين في الافعال دو دوزيام و تروزيام جروب اللي فيهم سون واللي ما فيهمش سون. انا غادي نعطيكم واحد لا تكنيك، هي انكم ترسموا واحد الدائره كبيره في شي ورقه، واحد الورقه اخرى ترسموا فيها دائره اخرى كبيره وتكتبوا فيها الصون. غادي نحاول ندير لكم مثال هنايا، كتبوا الصون وتما والدائره الثانيه كتبوا فيها العلامه. واشاك فوا كتاخذوا فعل من الافعال غادي تقلبوا عليه في انترنت جوجل، كتبوا مثلا كونجيغاسيون دو فيرب فينير كما درنا المره الفايته، فينير او بريزون، وغادي تكتبوه ينتمي الى هذوك الافعال اللي فيهم الصون، يعني دوزيام جروب غادي تكتبوه فينير، سالير، بارتير. فهذاك المهم غادي تحاولوا ما امكن تعمروا ديك الدائره بالافعال اللي كتعرفوا ديجا. حاولوا ديروا مترجمه باش هكا يزيدكم يعني يزيدكم الكلمات المرادفات في عقلكم، و ميم طون غادي تكتبوا الافعال اللي فيهم ديك الصون والافعال اللي ما فيهمش الصون. علاش غادي نعقدوا الامور وعلاش ما نديروش في الدائره الاولى دوزيام وفي الدائره الثالثه تروزيام جروب؟ تو سامبلومون اوني داكور الا درنا مثلا واحد الدائره، ديك الدائره ديال دوزيام جروب وعمرناها بالافعال، قلبتوا عليهم في انترنت كلشي كتبتوهم، والدائره الثالثه حتى هي كتبتوا يعني الافعال اللي لقيتو في انترنت دو تروزيام جروب، كلشي هو هذاك كلشي صحيح. الا جيت مثلا قلت لكم لو فيرب غادي ناخذوا لو ميم اكزامبل، الا قلت لكم لو فيرب فينير حولوا لي الحاضر، غادي تقول جو فيني، تو فيني، يفيني، ال فيني، نو. خاصك تفكر يعني عقلك خاصو يدير لو ليان، خاصو يدير الرابط ما بين ديك الدائره شنو مكتوب فيها فينير كاينه في الدائره اللي فيها الدوزيام جروب، وداك الدوزيام جروب شنو هو اللي فيه الس، يعني شحال من رابط خاصو باش يوصل ديك الس. الوغ كي لا درتو الدائره كتبتو فيها الصون غادي تعقلوا النيشان. غادي نقول لك فيني غادي تقول فينير كان في ديك الدائره ديال السي، يعني غادي نوصل نو ولا فو ولا il غادي نقول صون. هذه هي الطريقه السهله، ويعني الا ما كنتوش عارفين الفرق ما بين دوزيام و تروزيام جروب ولا كيصعب عليكم، هذه هي احسن طريقه واسهل طريقه. السؤال دابا كيفاش غادي نعقل على هاد الافعال كاملهم اللي كاينين في دوزيام و تروزيام جروب؟ مالوغوزمون ما كايناش شي قاعده سحريه، حتى انا براسي ما عارفاش كاع الافعال اللي كاينين في دوزيام و في تروزيام جروب حيتاش بزاف وبزاف وبزاف. الحاجه الوحيده كما قلت لكم الطريقه السهله هي انكم ديروا ديك الدائره كبيره وتعمروها بالافعال اللي كتعرفوا، اللي ما كتعرفوش ديروا لهم ترجمه باش تشوفوا المعنى ديالها واش يعني كيتستعمل في الهضره وداكشي. حيتاش كاينين افعال مثلا ما كنستعملوهم مره في الحياه، مثلا ما عرفت المهم مثلا شي تيرم تكنيك ولا شي كلمه يعني ما كتستعملش بزاف في الهضره، هذيك بلا ما تاخذوها خذوا الافعال الاكثر استعمالا. و شنو مازال بالنسبه لا كونجيغاسيون كيفاش غادي تعقلوا عليها؟ خاصكم اشاك فوا مثلا قبل ما تنعسوا تاخذوا جوج ديال الافعال دير لهم الصرف والتحويل ديالهم، يعني فعل من دوزيام جروب وفعل من تروزيام جروب. ابخي البروميي جروب راه ساهل كما قلت لكم، وهادوك تصرفوهم يعني تشوفوا سور انترنت الطريقه الصحيحه كيفاش كتنطقوا اكسيتيرا، ومن بعد تاخذوا ورقه وتكتبوا فيها الافعال يعني بوحدكم باش تشوفوا واش كديروا الاغلاط ولا لا. دابا القواعد اللي نقدر انا نعطيكم باش يعاونوكم في التصريف ديال القواعد، ولكن ساشي كو خاصكم ديروا واحد الحاجه في عقلكم انه يعني كاينين بزاف د الاستثناءات في اللغه الفرنسيه، والا شفتوا شي استثناء هذا لا يعني انه صافي انا غادي نلوح هذا الشيء انا طلع ليا في الراس كل مره فيها استثناء. داكشي كيدخل شويه بشويه العقل، و افورس دو ريفيزي افورس دو تبقاو تشوفوا الافعال مره هنا مره هنا صافي غادي يدخلوا لعقلكم. اللغه الفرنسيه هذا الشيء اللي كيخليها ماشي معقده ولكن شويه ثقيله، يعني باش
باش بنادم يشدها، ولكن راه حتى اللغه العربيه الا لاحظتوا راه اللغه العربيه حتى هي صعيبه. دونك فوالا ما تفقدوش الامل، هذه هي احسن حاجه واهم حاجه، خاصكم لا موتيفاسيون باش تعلموا. الوغ القواعد اللي غادي نعطيكم دابا ماشي فريمون قواعد حيت كاينين بزاف الاستثناءات، ولكن غادي يعاونكم الا عرفتوا واحد الفعل غادي يعاونكم تعرفوا الافعال الاخرى اللي كيشبهوا ليه. مثلا غادي نحط لكم مجموعات هنايا، مثلا غادي نبداو بالافعال اللي كيساليو بايغ. مثلا ليغ، نويغ، انترودوير، شنو مازال، انترودوير، برودوير. يعني هاد الافعال كاملهم، وغادي نحط لكم المجموعه الاخرى غادي نقلب ونكتب لكم، ولكن نتوما حاولوا يعني ما تكونوش ليميتي في التقلاب في لي ريشيرش ديالكم، حاولوا تكتبوا اكبر عدد من الافعال اللي كيتشابهوا. الوغ هاد الافعال كاملهم الا خدينا غير ليغ وعرفنا كيفاش كيتحول كيتصرف في الحاضر، هادو كاملين كيسهلوا. غادي ناخذوا ليغ غادي نحيدوا ليه ديك ار او ديال لا فان اللي كتسالي به، غادي نخليوها لي وغادي نصرفوه في الحاضر. الوغ غادي نزيدوا ليه لا تيرمينيزون ديال الحاضر، جو لي، تو لي، يلي، اكسيتيرا كما كتشوفوا هنايا بالالوان. بالنسبه شنو قلت اسم الفعل انترودوير، وي قلت انترودوير. دونك مثلا انترودوير نفس الحاجه، غادي نكتبوا انترودوي غ، ديك غ غادي نحيدوها ار او، وغادي نكملوا بنفس الحاله كما درنا في ليغ. نفس الحاجه بالنسبه لكاع الافعال، ولكن فيت اتونسيون كوميم حيت كاين افعال مثلا بحال انسكرير، بحال اكرير، هادو عاوتاني في نو و فو كيتصرفوا شويه يعني كيتبدل فيهم واحد الفعل واحد الحرف بلوتو. دونك انا كنقول لكم هاد المجموعات غادي نحاول نديرهم لكم اونصومبل، وديك الساعه سواء كتبوهم ولا دير لهم سكرين، ولا حتى نتوما حاولوا كمان تقلبوا على ديروا اكبر عدد من لي ريشيرش بالنسبه للافعال. الوغ المجموعه الثانيه هي اللي كتسالي بالدي ار او، مثلا prendre، peindre، détendre، شنو مازال، attendre، بريتوندر. هادو كاملهم كيتصرفوا بنفس الطريقه. كنهزو مثلا غادي ناخذوا الفيرب prendre، جو برون، tu prends. شنو كنحيدو عاوتاني، كنخليو داك دي وكنحيدو ار او، تقريبا نفس الحاجه، ولكن خاصكم تعقلوا على هادو باش ما تنساوش ديك دي، راه هي مهمه بزاف، و تكونجيغو الافعال نفس الافعال بنفس الطريقه. الفكره اللي بغيت نوصل لكم هي انه الا خديتوا فعل ما بين هاد الافعال في كل مجموعه وحفظتوه عن ظهر قلب، يعني ماشي خاصكم تقراوه ولا تعقلوا عليه، خاصكم تحفظوه. الافعال الاخرين كيجيو على لسانكم هكاك. هاد الشيء كنغارونتيه لكم، ماشي مخرجه من عقلي ولكن 100%. دونك مثلا غادي ناخذوا الفيرب بروندر. اي حاجه كتشبه البروندر راه كتصرف بنفس الطريقه. مثلا ابروندر، غوبروندر، داكشي كامل نفس الحاجه. مثلا بروندر غادي تقول جو برون، غادي تحفظ هذه جو برون، تو برون، يي برون، elle prend، nous prenons، vous prenez، ils prennent. مثلا ابروندر الا عطيتك انا ابروندر غادي تقول جابرون، واخا فيها ا راه كيختلفوا في الا ولكن ماشي مشكل. جابرون، تو ابرون، يي ابرون، nous apprenons، vous apprenez، ils apprennent. نفس الطريقه نفس الحاجه، واخا النطق شويه كيبان لكم مختلف ولكن راها نفس الحاجه. وكونوا متيقنين 100% انه الا حفظتوا يعني اكبر عدد من الافعال الاخرين غادي يجيوكم ساهلين. الوغ المجموعه الاخيره هي المجموعه اللي غادي نحطوا فيها كاع دوك الافعال اللي ما نعرفوا فين نحطوهم، غادي نسميوها المجموعه الغريبه، اللي فيها دوك الافعال اللي فيما بالك شي فعل غريب ما عرفتي لاش كيشبه حطوا ليه. دونك هاد الافعال واخا بزاف، هذا لا يعني غادي نعاودها مليون الف خطره انكم غاديش تعقلوا عليهم. كتعقلوا على النوامر، كتعقلوا على لا غوسيت، كيفاش ندير هذه كيفاش نصايب هذه، وما تعقلوش على لي فيرب، ما كاينش شي سبب. دونك فوالا كاينين الافعال مثلا بحال savoir، voir، pouvoir، croire، boire، هادو تقريبا كيتصرفوا بنفس الطريقه. وكاينين عاوتاني valoir، aller، avoir، être، هادو حتى هما خاصكم تعرفوا التصريف ديالهم حتى شويه بيزار. دونك فوالا كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، وخاصه انه الشرح ديالي وصلكم والميساج وصلكم. الا كان عندكم اي سؤال ولا اي حاجه اقتراحات، ولا بغيتو نعاود الفيديو من جديد يعني بطريقه مفصله اكثر، قولوها لي في لي كومونتير. حاجه وحده اخرى قبل ما ننساها، لقيتي باش غادي تشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكون ديجا لونسيت الكونكور ديال 100,000 ابوني اللي غادي نوصلوا لهم
غادي نكون وصلنا لهم ان شاء الله فاش غادي تشوفوا هذا الفيديو. دونك كاين في الانستغرام، غادي ديروا الانستغرام ديالكم راه ساهل كتحتاجوا غير الايميل، وما تقولوش لي ما عندكمش الايميل، حيت الا بغيتوا تشتركوا في الكونكور انا الكونكور يعني قلت لكم غادي نصايب لكم السي غادي نصايب الخمسه ديالكم، خمسه منكم الرابحين غادي نصايب لهم سي وغادي نخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا، غادي تدخلوا غادي تلقاو شي تصويره ان شاء الله غادي نشرح فيها كلشي بتفصيل ممل، وكنزير راسي باش نفيلمي لكم يعني اكبر عدد من الفيديوهات في الويكاند. كنفيلمي نون ستوب، كنحاول ندير المونتاج في ميزور ونحط لكم الفيديوهات اكبر عدد ممكن، ولا غبرت عليكم مره ولا جوج. المهم عرفوا انه عندي اسباب، الاسباب ديالي راني بحالكم انسان بشر عادي، وراه كلشي كنشرحو في لي ريزو سوسيو ديالي سورتو الانستغرام اللي بقى عندي لحد الان حيت سناب شات مبقاش عندي. دونك فوالا، المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم، وتهلاو في راسكم بزاف. على بروشين ان شاء الله. تشاو.